كل الناس راح تسألك اذا استخدمت هذا العطر، ثبات، فوحان، جمالية رائحة، تميز، اداء، تفرد، توليفة العطر، هيك تبوسها، يجنن العطر، ثباته قوي eau de toilette، لكن ثباته قوي، فواح، جميل، راقي، رائع، عنبر، فلفل وردي، حمضيات، تشم بيه ريحة هيج نظافة، العطر رهيب، فلفل وردي جميل. Dior Homme Sport نسخة 22 2022 eau de toilette، عطر رجالي جميل. اللي حاب يتميز بعطره بالصيف هذا، تريد فوحان هذا، تريد ثبات هذا. ومع العلم اصدار eau de toilette مريح للانف، يعني قبل تقريبا نص ساعة راشه هنا ريحته تجنن، من يعني تنافس عطور ال niche بالاداء وبالنقاء وجمالية الرائحة. انا متفاجئ من هذا العطر، شلون ما مشتريه؟ يعني الصراحة انا ندمان اشتريت هاي نسخة 2020، لا ثبات لا فوحان، لكن ريحة حلوة. والله كان علي اشتري هذا، لكن انا اقول حاليا تم الشراء، مو راح اشتري، تم الشراء. اعتبروا هذا العطر موجود بمكتبتي العطرية، ولا تنسى تتابعني حتى لا تفوتك كثير فيديوهات في عالم العطور. شكرا لحسن.